أخوتي الأكارم، سوف يكون حديث الليلة مسلطا على موضوع فقه الأولويات في الحج، وأود أن أنبه في البداية على أمور. أما الأمر الأول فهو أنه طلب مني في البداية الحديث عن نوازل الحج، فاعتذرت بحكم التخصص من جهة كوني متخصص في أصول الفقه، ومن جهة أخرى لأنني أردت أن أنتقل من الأخص إلى الأعم، كما حدث عندما أتى رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وسأله عن التوضؤ بماء البحر، فأرشده إلى ما هو أعم من ذلك، وهو أنه صالح للوضوء وأيضا أن ميتته حلال. فأنا أرى أن الانتقال من الجزء إلى الكلي ومن الأخص إلى العام أنه أهم، فإن نوازل الحج كل نازلة منبتة وكل نازلة منفصلة عن صاحبتها، ولكن القاعدة العامة التي تدار بها هذه النوازل هي قواعد أصول فقه، ومن ضمنها قاعدة فقه الأولويات. الأمر الثاني هو أن من لم يكن متخصصا في أصول الفقه أو في علوم الشريعة ربما تمر عليه مصطلحات لا يكاد يستوعبها، فليسمحنا لأننا لا نستطيع أن نتوقف عند كل مصطلح من تلك المصطلحات التي هي من دقائق هذا العلم، ولذلك فإننا سوف نمر عليها ويعرفها المتخصصون ويستفيد غير المتخصص من بركة المجلس، وأيضا مما قد يسمع من بعض الفوائد الأخرى. الأمر الثالث هو أنني قبل أن أتحدث عن فقه الأولويات أحتاج إلى توطئة يسيرة عن مكانة هذا الفقه من بين أنواع الفقه، سواء كان في ترتيبه التاريخي أو من مكانته النوعية من أنواع الفقه الأخرى. فأما مكانته التاريخية فإنه قديم جديد، قديم في مسائله، مبثوث في الفقه وفي الممارسة العملية التي كان يمارسها الصحابة رضوان الله عليهم، وحتى النبي صلى الله عليه وسلم قبل ذلك، إن صح أن نقول النبي صلى الله عليه وسلم مجتهد، لأنها مسائل أصول الفقه المعروفة، هل يجتهد النبي صلى الله عليه وسلم أم لا يجتهد، والصحابة والعلماء من بعد ذلك، فهو قديم من هذا الوجه. ومن جهة الممارسة فإنه قد مارسه الأئمة الأعلام المجتهدون في كل العصور حتى هذا العصر. وأما من جهة التسمية وإبرازه فإنني لم أجد له حضور في الفقه الإسلامي باسم فقه الأولويات إلا على يد الدكتور يوسف القرضاوي عندما صنف في ذلك كتابا قبل أقل من 30 سنة. فهذا مهم جدا أن نعرف هذا الفقه، لأنه قد يتسرب إلى السمع وجود هذا المصطلح ولا يجد للإنسان بهذه التسمية وجود في الفقه القديم المسمى أو المصنفات القديمة التي كان الناس تعودوا عليها. أيضا أحتاج إلى أن أتكلم عن نوعية هذا الفقه وأين مكانته من الفقه في الجملة، وبالتالي سوف أضطر إلى الرجوع للوراء قليلا، وأرجو يسمح الوقت. وأنا في البداية تحدثت مع المشايخ وقلت أني أحاول أن أختصر الجلسة كلها إلى ما قبل العشاء، إلى قبل الإقامة بإذن الله سبحانه وتعالى، لأجل غدا دوام وكذا، والإخوة الذين شاركوا في الحلقتين في الأمس وقبله حصلوا خيرا عظيما. وسوف نكتفي أن نقطف من أهم هذه المسائل أو من فقه الأولويات أهم مسائله، وإلا لو استطردنا في الحديث عنه وفي مسائله وتواصيله وقواعده وشروطه وضوابطه وأنواعه ونحو ذلك لاحتجنا إلى وقت طويل، وربما نحتاج إلى فصل دراسي كامل حقيقة، لأنه مزيج من أصول الفقه والفقه أيضا الفقه على أنواعه. فاضطر إلى أن نختصر في هذا الوقت، وبالتالي نريد أن نتعاون قليلا في محاولة لملمة أمورنا كما يقال. وأرجو الشيخ عبد المجيد متى ما لاحظنا هناك الوقت أن ينبهنا، لأني ربما أغفل عن ذلك. إذا نعود قليلا إلى مكانة فقه الأولويات من الفقه. الفقه أيها الأفاضل ينقسم إلى فقهين: فقه نزول وفقه تنزيل. فقه نزول وفقه تنزيل. فقه النزول انتهى بانتهاء الوحي، وهو وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، فلم يعد هناك فقه نزول بعد ذلك. ما الذي أعنيه لم يعد هناك فقه نزول؟ لم يعد هناك استمرارية نزول الوحي حتى يستجد شيء جديد، إنما بقي من فقه النزول ماذا؟ بقي محاولة فهم ما أتى به النبي صلى الله عليه وسلم، سواء كان عن طريق القرآن أو عن طريق السنة، فهم ما مراد النبي صلى الله عليه وسلم. وهو ينقسم في هذا الحال فقه النزول مع فقه التنزيل إلى 3 أنواع من المنهجيات: منهجية استنباط، ومنهجية تقنين، ومنهجية تطبيق. أما منهجية الاستنباط فلا تزال قائمة مع فقه النزول،
أي نعم الشريعة انتهت واكتملت وأكمل الله سبحانه وتعالى الدين بوفاة النبي صلى الله عليه وسلم، لم يعد يكون هناك تشريع أبدا، تشريع لم يعد، إنما تطبيق هذا لازال موجودا. إذا منهجية الاستنباط موجودة، ممثلة في ماذا؟ ممثلة في قواعد أصول فقه، قواعد أصول فقه المختلفة، سواء كانت القواعد اللغوية أو قواعد الاستدلال. قواعد اللغوية الممثلة في فهم كلام الشارع من خلال كلام العرب، وهذا أمر لا بد منه المجتهد كما هو معروف في شروط المجتهد أن يكون عارفا بلغة العرب. وأيضا في الاستدلال، والاستدلال هذا عملية مركبة. ما هي مركبة من ماذا؟ مركبة من ثبوت الدليل ثم استعماله. ثبوت الدليل أي التحقق من كون هذا دليل، دليلية الدليل، هل هذا دليل ولا ما هو دليل؟ خبر الآحاد هل هو دليل ولا ما هو دليل؟ القراءة الشاذة هل هي دليل ولا ما هي دليل؟ الإجماع السكوتي مثلا أو كثير من أنواع الإجماع هل هي دليل ولا ما هي دليل؟ قول الصحابي، الشرائع السابقة، سد الذرائع وغيرها هي تقع كما يقول باقلاني في تقريب الدلائل وتمهيد كلام الأوائل، قال تقع على أنواع يعسر حصرها. إذن هذه الجهة وهي جهة الاستنباط عن طريق قواعد العرب، كلام العرب، أو الاستدلال بإثبات دليلية الدليل ثم استعمالها بعد ذلك عن طريق قواعد الاستنباط، هذه متعلقة بفقه النزول، وهذه شأن ماذا؟ شأن المجتهدين، القائم عليها المجتهدين، سواء كان اجتهادا مطلقا أو اجتهاد في مذهب. عندنا مجتهد مطلق، عندنا مجتهد مستقل، عندنا مجتهد في مذهب، عندنا مخرج. هذه أنواع المجتهدين، ثم بعد ذلك يتدرجون إلى الأتباع أو الاتباع، ثم بعد ذلك التقليد، والتقليد ينقسم إلى التقليد العامي الصرف، وإلى التقليد الذي لا بد منه حتى وإن كان للعالم، لأن العالم أحيانا يقلد. طيب، إذن هذه فقه النزول، وهو مرتبط كما قلت لكم بمنهجية الاستنباط، ثم بعد ذلك تشكل على ضفاف منهجية الاستنباط ما سمي بمنهجية التقنين، وهذه المنهجية الثانية. منهجية التقنين ماذا؟ هي وضع قواعد أصول الفقه تواضع عليها الناس واجتهدوا وعملوا عليها كثيرا، وحكوا الخلاف في المسائل على اختلافها اللي ما بين دفتي أصول فقه المشهور، على اختلاف بين الناس فيما أصول الفقه أصلا. بعضهم جعلها منهجية الاستنباط، بعضهم أضاف إليها الأدلة، بعضهم أضاف إليها التعارض والترجيح، وبعضهم أضاف المجتهد والمقلد ونحوها، وكل منها دخوله له وجه. لكن هذه منهجية التقنين هذه مهمة جدا في ماذا؟ في فقه النزول. ثم بعد ذلك النوع الثاني من أنواع الفقه، قلنا فقه النزول هو فقه التنزيل. فقه التنزيل هذا عملية في غاية التعقيد. من أين أتى تعقيده؟ أولا أنه متوقف على فقه النزول والقواعد التي فيه، والأمر الثاني أنه متعلق بأفراد الناس وأفراد الوقائع واختلاف البلدان واختلاف الأشخاص واختلاف الأمزجة واختلاف الطبائع واختلاف الأنفس. وهذه من الصعوبة بمكان، وإن كانت سهلة في أعين الناس أحيانا، وهو مسألة تنزيل الدليل بعد أن يثبت الحكم الشرعي. يعني خلاص ثبت عندي من خلال الدليل الفلاني أن هذا الفعل واجب، تنزيله على فلان، على سين أو صاد كما يقال، على سعيد أو صالح، على أحمد، هذه يعني عملية سوف يأتي الحديث عنها إن شاء الله بعد قليل فيما نسميه تحقيق المناط. هذه صعبة، بل إنه من الصعوبة أكثر إذا علمت أن أحيانا تنزيل الحكم على سعيد في حالة نفس الحكم يختلف عن تنزيل على سعيد نفس سعيد في حالة أخرى، وفي ليله عنه في نهاره لاختلاف الأمزجة والطبائع. ولذلك مثلا قال لا يقضي القاضي وهو غضبان، نفس القاضي، ويقضي وهو راضي، نفس الشخص نفسه، إنما يختلف من حال إلى حال. إذن هذه يا إخوة الكرام، هذه فقه نزول مرتبط به منهجية الاستنباط ومنهجية التقنين. ثم بعد ذلك فقه التنزيل، ويرتبط به
هذا منهجية التطبيق. وين ارتبط به؟ منهجية التطبيق، أي تنزيل حكم الله سبحانه وتعالى الذي ثبت لنا من خلال فقه النزول ومنهجية الاستنباط ومنهجية التقنين، يكون عن طريق منهجية التطبيق بتنزيله على أفراد الناس. منهجية التطبيق هذه يسميها الأصوليون تحقيق المناط، ويسمون تلك الأولى منهجية فقه النزول بمرحلتيه اللي هي منهجية الاستنباط ومنهجية التقنين، يسمون التخريج المناط وتنقيح المناط. هذا الكلام فيها لن نشرحه كما قلت لكم، لأنها مصطلحات الخوض فيها يأخذ منا وقت. ترى هم قالوا لي أسأل أسئلة وحطوا جوائز، فبأسأل وركزوا وإن شاء الله يعني توفقوا لهذه الجوائز. طيب، بعد ذلك منهجية أو فقه التنزيل هذا الذي قلت لكم أنه عملية في غاية التعقيد، تكلم عنه الشاطبي سماه تحقيق المناط، وتكلم عليه أناس قبله أصلا سموه بتحقيق المناط، لكني أقصد الشاطبي قال عندما تكلم في الموافقات، ولعلكم يعني أكثركم من طلبة العلم الشرعي عرفوا هذا وقرأوه، قال أنه ينقسم، لأن جعل الاجتهاد الشاطبي جعل الاجتهاد 3 أنواع: تحقيق مناط، تنقيح مناط، تنقيح مناط، تخريج مناط، عفوا تخريج مناط أولا، وهو استخراج الصفات التي أرادها الشارع، نسميها نحن في أصول الفقه العلل. تكلم عن هذا، هو تخريج المناط، استخراجا. ما هي العلة؟ لماذا الله سبحانه وتعالى حرم الربا؟ ليش؟ لابد. لماذا نهى الله سبحانه وتعالى عن الشغار في النكاح مثلا؟ لماذا نهى عن العضل في النكاح؟ استخراج العلة هنا مرحلة من المراحل، لها أدوات يسمونها مسالك العلة. إذن استخراج الأوصاف التي قصد إليها الشارع لتكون أوصافا حتى لا تختلط بغيرها. ما أتي بأوصاف أخرى. يعني مثلا عندك في الربا من وسائل تنمية المال قطعا، من وسائل تحريك المال الربا. لابد أنا أعرف لماذا الشارع حرم الربا وجعله من كبائر الذنوب الموبقات، لابد أعرف. ثم مرحلة أخرى يسمونها تنقيح المناط، أي أنه يتعلق بذلك المناط شوائب، أوصاف قد تغرر بك، تجهلك، تجعلك تظن أن هذه علة التي أرادها الشارع، والشارع ما أرادها أبدا. ولها وسائل لتنقيح المناط وتصفيته، المناط بمعنى العلة، وتصفيته مما قد يظن أنه علة وليس بعلة. ثم بعد ذلك تحقيق المناط قال الشاطبي هو ينقسم إلى نوعين، وهذا الذي محل درسنا الليلة وكلامنا عنه متعلق بهذا. قال اجتهاد مناط عام، وهذا لا ينقطع حتى تقوم الساعة، ولا يشترط فيه الاجتهاد، ويقوم بعامة الناس. مثل ماذا؟ مثلا تحديد المسجد. الله سبحانه وتعالى أمر باتخاذ الزينة عند الاتيان المسجد، وأمر بالصلاة في المسجد صلاة الجماعة، فتتوقف وجودها على المسجد. هذه هل يحتاج لها عالم من العلماء حتى يحدد أن هذا مسجد ولا ما يحدد؟ أبدا. أي شخص حتى لو ما كان فيه بنايات وفرش وكذا، أي إنسان عرف أن حوط مكان يقول لك هذا مسجد. زي مثلا في الحج، حدود عرفة أكبر فقيه في الدنيا لن يعرفها أكثر من هذيل الذين يحيطون بعرفة وبمكة وقبائل مكة المحيطة بها. عامي شايب شيخ كبير لا يقرأ ولا يكتب يحدد لك، يقول هذه عرفة لنعرفها. إذن هذا تحقيق مناط، لأن الله سبحانه وتعالى أمر بإقامة عبادة من أهم العبادات في ذلك المكان وهو عرفات. حدود مزدلفة، حدود منى، اتجاه القبلة، وهكذا. تحديد كون الإنسان عدل أو ليس بعدل مثلا. زين. الأمر الثاني من المناط تحقيق المناط الخاص، وهذا قال الشاطبي أنه من ضمن الحكمة التي من أوتيها فقد أوتي خيرا كثيرا، وهي ضالة المؤمن التي يبحث عنها، وهو تحقيق مناط الأشخاص. يعني العدالة ما هي؟ نستطيع نعرف العدالة ما هي: تجنب خوارم المروءة والتزام الواجبات والأوامر واجتناب المحرمات والنواهي. لكن تحقيقها في فلان من الناس إن هذا فعلا عدل، هذه صعوبة جدا، من جهة كونه قد يخفى عليك أشياء، وإن كان المسلم مأخوذ على ظاهره، ولكن لاختلاف الناس في بعض الأشياء. يعني بعض المروءات مثلا تتفاوت من مكان لمكان، من زمان لشخص لشخص، وهكذا. هذه فيها صعوبة. والأمر الثاني أن العدالة متدرجة بين أعدل الناس وهم من تحت الأنبياء، من الأنبياء أنهم معصومين، مثل أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه، حتى من دخل في الإسلام ولم يكن لم يمر عليه في دخول الإسلام إلا بضع ساعات،
فإنه يكتسب العدالة بدخول الإسلام. هذه متباينة، هذه الدرجات من يحددها؟ من يحدد عدالة القريبة من عدالة أبي بكر؟ هذه فيها وعدالة من دخل في الإسلام حديثا، هذه فيها من الصعوبة مكان. إذن هذا يا أخوتي الكرام هذا فقه يسمونه فقه تنزيل. فقه تنزيل فقه النزول، عندي فقه نزول وفقه تنزيل، كلاهما يحتاج إلى تدرج في النزول وتدرج في التنزيل أيضا. التدرج في النزول وهذا لم يعد موجودا لأنها انتهت الشريعة كما قلنا بوفاة النبي صلى الله عليه وسلم. وأما التدرج في التنزيل فإنه لا يكاد ينتهي، وهو كما يقولون انتقال من ذهنية التجريد إلى عينية التحديد. كيف؟ يعني أنا عندي تجريد اللي هو مسألة مثلا أن الأمر يقتضي الوجوب وأن الصلاة واجبة مثلا، أو أن النفقة واجبة، أن الإنفاق على الولد والزوجة والأهل واجبة. هذه يسمونها ذهنية تجريد مجردة، لأنها ما تنطبق على هند من الناس ولا دعد ولا سقط. زين، عادي كل واحد يقوله بالسهولة مكان. لكن تعال إلى أي أكبر مفتي في الدنيا وقل له كم النفقة اللي هذه البنت اللي جتك الحين، الزوجة ذي اللي دخلت عليك، كم نفقتها؟ بيتردد. البارح بعد المجلس كان الشيخ يتكلم عن بعض المسائل، ثم دخل علينا أحد المستفتين، يمكن بعضكم كان موجود معنا داخل هنا. كلنا لنفرد عضلاتنا، أنا الليلة والشيخ البارح وقبله قلنا ما نعرف. وهذه الإشكالية وهي اللي يتعلق بها يعالجها مثل موضوع فقه الأولويات. يعني يقول لك أنا عندي فعلت كذا وكذا وكذا، أنا أقول على المستوى النظري ممتاز بسوي كذا وكذا وكذا، لكن إذا قال أنا سويت كذا وكذا وحصل لي، تجد كثير من المفتين يدفع عن نفسه ويقول أذهب إلى غيره. لماذا؟ لأنها مرتبطة ليس فقط فقه النزول وحكمه، فقد يكون الإنسان فقيها في هذا، لكن مسألة مشكلة فقه التنزيل، لأنه يحتاج له من ضمن ما يحتاج إليه إلى فقه نفس، أن يكون إنسان فقيه نفس، ويحتاج الإنسان إلى توفيق من الله سبحانه وتعالى. بصراحة أنه توفيق من الله سبحانه وتعالى أن يلهم هذا إلى ما يكون صوابا في حقه. وهذه تظهر كثيرا في الحج. قد جربت أنا بضع سنين في الحج أن هناك يعني يأتي السائل بأسئلة يعني إما أن تكون جديدة عليك، وهذه مشكلتها فقه نزول، لكن أكثرها تعرفها أنت من قبل، لكن تنزيلها على هذا الشخص مشكلة، لأنه قد يكون عنده احتيال، قد يكون من أهل الحيل، وهذه مشكلة لأنك تنمى. بل بعض الأحيان يستدرجك هو ليضع الكلام على لسانك، تقول أنت لا حتى ينصرف، وهذا في عبث بشرع الله سبحانه وتعالى. أحيانا ما تستطيع تراها بعينك البصيرة، هذه بعينك المبصرة، وقد يراها الإنسان بعينه البصيرة، يراها بقلبه. لذلك عبد الله بن عباس رضي الله عنه وارضاه كما هو في القصة المشهورة أنه عندما أتاه شخص وقال يا صاحب رسول الله وابن عم هل القاتل من توبة؟ فقال لا. وأتى آخر فقال هل القاتل من توبة؟ قال نعم. قالوا هذا فقه في تحقيق المناط الخاص، لأن له نور خاص يرى به. عبد الله بن عباس عرف في هذا أنه يريد أن يفعل، وعرف في ذلك أنه فعل، ففرق بين الحالين كما سيأتي إن شاء الله في قواعد فقه المآلات، فقه الأولويات، أن من ضمنها اعتبار المآلات المنظمة لها. إذن إخوتي الكرام، فقه التنزيل هذا إشكاليته أنه يحتاج إلى إنسان عنده فقه نزول وعنده معرفة بثلاثة أنواع من الفقه. كثرة التقسيمات لو في السبورة كتبتها كان أحسن. 3 أنواع من الفقه. ما هي ال3 أنواع هذه التي يحتاج لها في فقه التنزيل؟ فقه الوقائع، وفقه الواقع، وفقه التوقع. فقه الوقائع، فقه الواقع، وفقه التوقع، هذه محتاج لها في مسألة فقه التنزيل. لا بد منها. متى ما حصل خلل في واحدة من الثلاثة هذه على تفاوتها، فإن الفتوى عادة أو الحكم الشرعي أو الاجتهاد نستبعد القضائي، لأن الاجتهاد أو الفقه الإسلامي 3 أشياء: قضاء وفتوى واجتهاد. نستبعد القضاء لأنه متوقف على أشياء يسمونها أدلة الحجاج. أدلة الحجاج اللي هي البينات والقرائن
وكذلك يعني الشاهد واليمين، البينات على اختلافات تكلم عنها ابن القيم في الطرق الحكمية وجعلها صارت 29 طريق، وهي أكثر من ذلك لكنه ذكر مثل بها، وهي تقع على أوجه كثيرة. إذن هذا فقه القضائي أو الفقه القضائي نستبعده هنا لأن شأن الحكام، إنما نحن هنا نحتاج إلى درس عن فقه الاجتهاد وفقه الفتوى، وبين الاجتهاد والفتوى عموم وخصوص وجهي، يلتقيان في شيء ويختلفان في غيره، هذا يسمونه العموم والخصوص الوجهي. طيب أسألكم سؤال، ناخذ مستراح شوي وعشان الجوائز نصرفها. كيف ما هو وجه العموم والخصوص الوجهي بين الاجتهاد والفتوى؟ من يبين هذا؟ ما الذي يلتقيان فيه وما الذي يفترق فيه كل منهما عن الآخر؟ من يعرف؟ نعطي هذه الهدية. ما شاء الله. من يعرف في ماذا يلتقي الفتيا والاجتهاد وفي ماذا تفترق، حتى نعرف الأشياء ببعضها عموم وخصوص مطلق، عموم وخصوص وجهي، تباين. العموم والخصوص المطلق ما هو؟ هو أن يندرج واحد من الشيئين المتقابلين تحت الآخر من كل وجه، بحيث إذا تكرر أفناه كما يقولون، كما هو في الفرائض في مسألة ماذا؟ في مسألة التداخل. وعندنا عموم وخصوص وجهي وهو المسمى في الفرائض بالموافقة، في المناسخات بالموافقة، ويلتقيان في شيء ويفترقان في غيرهما. وعندنا التباين وهي تسمى بالمباينة أيضا في الفرائض، اللي هو كل شيء مختلف عن الآخر. العموم والخصوص وجهي في الاجتهاد والفتوى، حتى أختصر لكم لأن ربما تبقى الأذهان متعلقة بها، أن يلتقيان في متى ما كان المجتهد مفتيا، ويفترق الفتوى في ماذا؟ يعني ما يشترط فيها الاجتهاد، يعني زي المشايخنا الآن علماءنا والهيئة اللجنة الدائمة والهيئة كبار العلماء، هؤلاء أغلبهم ترى بعضهم ما يتصدى الإفتاء، لكن أغلبهم مجتهد ينظر هو بفقه النزول، في فقه النزول وفقه التنزيل، ويفترقان أن المفتي أحيانا يكون ما عنده فقه في النزول لكنه عنده استعداد لفقه التنزيل، يأخذ كلام الشيخ الإسلام ابن تيمية، للشيخ عبد العزيز بن باز، للشيخ محمد بن عثيمين رحمهم الله ورحمه سائر علمائنا، وينزل يأتيه شخص يقول والله وهذه أكثر ما عليه عملنا، أن يأتيك هذا مفتي يقول أفتى فيها الشيخ بن باز بكذا وأفتى فيها ابن عثيمين بكذا. هذا إذن استقلت الفتوى عن الاجتهاد، ما عندي اجتهاد، ما سويت اجتهاد أنا، إنما نقلت لك قول واحد من العلماء وصرت مفتيا بهذا. وينفرد الاجتهاد على الفتوى في حالة ماذا؟ في حالة ما إذا قال الإنسان الله أستطيع أحقق لك قواعدها وحق الأمر اقتضاءها والعام والخاص والمطلق والمقيد وأعمل هذه القواعد الأصولية، لكني أفتيك أنا والله ما أدري، روح ابحث عن غيري، هذا مجتهد وليس مفتي. إذن هذه العمليات التي تحتف وهي على كل حال تحتاج نوع معين من تفكيك التفكير، لأن الأخذ الشيء على قولبة الشيء على في مسار واحد سوف يؤدي بنا إلى أخطاء ضخمة جدا في معالجة النوازل والمسائل التي تجي ومنها مسائل الحج. إنما نحتاج إلى نوع معين من تفكيك التفكير حتى نعرف أين مكاني أنا، مثل خارطة ترسم يقول أنت هنا، أعرف أين مكاني من هذه المسائل. لبعضهم يعني يأتيك تسمع الآن في مقاطع اليوتيوب وفي أشياء غرائب، يأتيك إنسان يعني ما حدد مكانه من هذه الخارطة الضخمة جدا، ما حدد مكانه، ومع ذلك يأتي ويباشر المسألة كأنه محيط بكل أنواع هذه الفقه، هذه جميع أنواع من الفقه. إذن هذا فقه التنزيل يا أخوتي الكرام، قلت لكم حتى نختصر الوقت، مرتبط بفقه الوقائع، فقه الواقع، فقه التوقع. ما المراد بفقه الوقائع؟ من يعرفه؟ نعم، لا، هذه المستجدات كلها مرتبطة بهذه العملية كلها. الآن كلنا نتكلم، شوف الفقه المدون يا أخواني ترى ما نتكلم فيه خلاص، لأنه فقه ذهني. قال فإن خرج الميزاب أو الروشن إلى الطريق فوقع نزل منه الماء فأثر، هذا كله فقه ذهني ما انتهى. لكن نتكلم الآن كل كلامنا هذا عن فقه النوازل أو فقه المستجدات كما يسمونه، كيف أتعامل معها من خلال هذه الثلاث أشياء: فقه الوقائع وفقه الواقع وفقه التوقع. ما المراد بفقه الوقائع؟ نعم يا شيخ، هذه مرتبطة فقه النزول.
أيوه. لا، هذه كلها ترى مرتبطة كما قلت لكم بفقه التنزيل. فقه النزول هذه يسمونه التخريج اللي أشرت له، يسمونه التخريج، يعني آخذ مسائل قديمة وأحاول أخرج عليها آراء جديدة. حد يعرف فقه الوقائع هذا؟ وهذه المصطلحات الجديدة التي رأيت بعض الناس وقف عليها بعض الباحثين وأراها صحيحة فعلا. هذه يا أخوتي الكرام فقه الوقائع هو توصيف النازلة، تصويرها وتوصيفها. تأتيك النازلة ما لا تعرف ما حقيقتها. يعني الواحد الآن لو سألت أي واحد منكم الآن غير متخصصين، يمكن في 3 أو 4 درسوها، ما المراد بالتوريد؟ وش التوريد؟ من يعرف التوريد يرفع يده. لن أسأل عن بعد هذا، لكن لن أسأل بعد هذا ما هو التوريد، لأن ما أبغى أعطي الوقت. من يعرف ما هو التوريد؟ طيب، كيف تتصور أنك تحكم شرع الله سبحانه وتعالى على شيء إذا سئلت عنه وأنت ما تعرف أصلا حقيقته؟ طيب، المرابحة الآمر بالشراء ما المراد بها؟ طيب، بنوك الحليب ما المراد بها؟ إذن هذه تحتاج إلى ما يسمونه بالتوصيف أو يسمونه التصوير. أقول ما التوريد؟ أقول هو عقد يقوم على أن يقوم هناك شريك أو شركة، سواء كانت شخصية معنوية أو حقيقية، يعني فرد مثلي مثلا أو شركة، بتوصيل هذا الميكروفون لهنا. هذا يسمونه التوريد. أو أثاث للمدرسة أو أثاث للمستشفى أو أثاث للفندق، ويقوم في هذه الأثناء بعمليات مختلفة حتى يوصف هذا العقد، أو يسمونه التصوير. إذن هذا توصيف الوقائع. حتى يعني يجيك واحد مثلا يقول لك أنا مثلا في الحج أستعمل عندي نوع معين من مثلا الالتهاب في الجيوب الأنفية، وأستعمل له بخاخ. البخاخ هذا فيه رائحة عطرية مثلا، أو كما نرى في الشامبوهات وكذا. هذا يحتاج إلى توصيف وقائع. يمكن يحتاج لي أمسك أقول تعال جيب لي الصابون اللي تستخدمه أو الشامبو، وأشوف هل رائحة عطرية منصرفة فعلا صرفة، أم أن التعطير دخل فيه بالتبع وليس بالأصل. هذه تحتاج أحيانا إلى خبراء، تحتاج أحيانا البحث في اللغة، المعرفة باللغة، تحتاج أحيانا استظهار إذا كان هناك إجماع انعقد. يعني الآن الربا أليس نوع من أنواع البيوع ولا ما هو نوع من أنواع البيوع؟ بيع، لأن فيها أخذ وعطاء، مبادلة بين طرفين. لكن تحديد الربا شديد الشبه بماذا؟ بمثلا بالتورق، وشديد الشبه بالعينة، وشديد الشبه بالبيع اللي فيه ربح. فتمييز هذا عن ذلك حتى أنزل حكم الله سبحانه وتعالى على هذه المعاملة أنها ربا، فأقول بأنها محرمة وأنها موبقة من الموبقات وأنها كبيرة من كبائر الذنوب. هذه تحتاج إلى جهد. قد يكون أحيانا خبراء، أحيانا يحتاج إلى أطباء. على فكرة ما طبيب قد يكون نصراني، وإن كان أصلا يشترط في بعض الأشياء العدالة ويكون مسلما، لكن في بعض الوقائع يحتاج إلى طبيب يعني يشخص لي، أو مهندس، أو من يكون ما هو متخصص شرعي ولا يعرف، إنما أقول يعني حدد لي زي مثلا حوادث السيارات. يأتيك شخص سيارة بتكلف حادث 400,000 500,000، وفضلا عن إذا في الديات ممكن تكون أكثر. يأتيك شخص مقيم، يسمونه مقيمين في معارض السيارات، أو يسمى شيوخ المهن هؤلاء أو كذا، يعني ما عنده فقه أبدا، إنما يحدد. إذن هذا يسمونه توصيف فقه الوقائع. وفيه فقه الواقع. فقه الواقع يا إخوان الكرام سوف نتعرض له إن شاء الله بالله سبحانه وتعالى. هذا متعلق بالملابسات التي تحتف بالقضية التي تفتي فيها، خاصة ما يتعلق بالشأن العام، وما سواء الشأن العام كله في مجمله أو الشخص وعلاقته بمن حوله. وفيه فقه التوقع، وهذا فيه مخاطر كثيرة، اللي هو مسألة إيش؟ اللي هو مسألة اعتبار المآلات والنظر إلى مستقبل الأمور، وكيف هذا التصرف ممكن يفضي إلى ذلك الأمر أم لا يفضي إليه.
يعني قد تقول الإنسان يعني تمنع من معاملة من المعاملات لأنك تشك أنه سوف تنتهي بهذه المعاملة إلى محظور من المحظورات. أنت تعرف أنها يعني مسرب يسير بالإنسان إلى طريق فيه محاذر شرعية، فتقول له لا من الآن توقعا. هذا يسمونه فك التوقع. إذن هذا كله متعلق بماذا؟ بفك التنزيل، متعلق بفك التنزيل. طيب فك الأولويات أين مكانه من هذه؟ فك الأولويات يأخذ بحجز من كل واحدة من هذه أنواع الفك، سواء فك النزول أو فك التنزيل، بمنهجيات المختلفة، منهجية الاستنباط أو منهجية التقنين أو منهجية التطبيق. فك التنزيل بأنواع الفك المندرجة تحته، وفك الوقائع وفك التوقع وفك الواقع، يأخذ بهذه كلها. وسوف نعرض إن شاء الله بإذن الله سبحانه وتعالى لبعض ما يعني ينبغي أن نتطرق له مما يحتاج إليه الورقة التي خصص للحديث عنها، وهو فك الأولويات في الحج. طيب بالنسبة لفك الأولويات في الحج أو فك الأولويات عموما، عندما عرفه الناس فإني أقول أني لم أظفر بمن عرفه تعريفا لمن يهتم بالتعريفات. بعض الناس يهتموا بالحدود، لم أجد من عرفه قبل تقريبا مصنفات التي ألفت قبل يمكن 20 سنة ونحوها منها وحتى هذا الوقت تقريبا لم أظفر بمن عرف فقه الأولويات. بعضهم يجعل فقه الترجيح، بعضهم يجعل الترجيح في التعارض الترجيح أو تعارض الأدلة، ولكن الحقيقة أنه بينه وبينه تقريبا عموم وخصوص مطلق تقريبا. وقد على تفسير لفقه الأولويات أحد تفسيراته أن يكون عموم وخصوص وجهي بينه وبين الترجيح الذي هو من ضمن ما يدفع به التعارض عند تعادل الأدلة أو عند التعارض كما يسمونه في المباحث الأصولية. إذن كما قلت لكم أول من تعرض له الدكتور يوسف القرضاوي، وقال أنه وضع كل شيء في مرتبته بالعدل من الأحكام والقيم والأعمال، ثم استطرد في تعريف وصفي عاب عليه الناس عندما تعقبوه طوله، وأنه لا ينتهي إلى حد واضح أو رسم كما يقول العلماء الأصول الفقه وعلماء المنطق، أنه لا ينتهي إلى حد ولا إلى رسم، إنما مستطرد. أتى بعد ذلك أناس عرفوا وتعقبوا، وأما أنا بالنسبة لي بعد أن بحثت هذا فوجدت أن أفضل ما يمكن يعرف به فقه الأولويات بأنه العلم بتقديم حكم شرعي على مثله، العلم بتقديم حكم شرعي على مثله لوجه لولاه لم يتم ذلك التقديم. إذن يقدم حكم شرعي على حكم آخر لوجه موجود وسبب لا بد منه ودليل أو حال أو توفر شرط أو قيام مانع، لولا ذلك الوجه لم يتم تقديم على هذا وإنما باقي الذي كان راجحا مرجوحا وبقي المرجوح راجحا. إذن من خلال هذا الوجه الذي قد يكون سر خفي، أحيانا قد يكون سر خفي تستعمل معه ما يسمى بالاستحسان، كما يقال جعلت ما كان مرجوحا راجحا وجعلت الراجح مرجوحا. هذه فيها خطورة ما هي سهلة، ولذلك عاب الناس على المالكية. اشتهر عند المالكية تقديم المشهور على الراجح. ما المراد بالمشهور؟ أي الذي جرى به العمل. عرف عند الناس أنهم يجيزون بيوع أنواع من البيوع، مثلا بيوع المعاطاة التي ليس فيها إيجاب ولا قبول، والراجح مثلا عندهم أنه لا بد من الإيجاب والقبول. مثلا أجيب على سبيل المثال القصد المثال وليس تحقيق المسألة، كل ما أذكره القصد فيه المثال وليس تحقيق الراجع على فكرة، حتى لا يخرج من الإنسان بالتقط كلام ويظن أن هذا ترجيح، لا لي ولا لغيري من العلماء، إنما أقصد لا لي ولا للعلماء، لا أقول لغيري ولا لي ولا للعلماء، إنما أقول أن هذا القصد منه المثال. إذن هم يرجحون مثلا هذا. اشتهر عند المالكية مثلا أن الهبة بيع مثلا، وقدموها على الراجح في المسألة، يسمون تقديم المشهور على الراجح. هذا عاب الناس عليهم هذا الأمر، يقولون كيف تأتي إلى شيء راجح دلت عليه الأدلة ثم تقدم عليه ما لا تعضده الأدلة بل الأدلة على خلافه لمجرد أنه جرى به العمل. كان في البداية هم يقولون أول ما بدأوا في تقديم هذا المشهور على الراجح في مسألة عمل أهل المدينة، عندما كان أهل المدينة أهل الاجتهاد والصحابة متوافرون في المدينة قبل مقتل عثمان،
ثم بعد ذلك بزمن الذين تلقفوا الصحابة والتابعين الذين عاشوا في المدينة كانوا يرون ما عليه أحوال التنزيل ويلاحظونه وعندهم نفس فقهي باختصار، فكانوا يقدمون عمل أهل المدينة على النصوص. ولذلك الإمام مالك كما هو المشهور عنه أنه في خيار المجلس لا يرى بخيار المجلس. ورد في الحديث البيعان بالخيار ما لم يتفرقا. سئل الإمام مالك لا يرى بخيار المجلس أبدا، يقول أن مجرد انعقاد البيع توفر الإجابة والقبول خلاص انتهى، ما يرجع لي بعد ساعة ويقول وهم باقي في المجلس نفسه ويقول أنا ما هونت من البيع فسخت أريدك تقيلني. ما هو إقالة، الإقالة عادي هذه، لكن خلاص يقول أنا لا أريد إتمام البيع، لأن الإقالة بيع كما يقول العلماء وعقد ويجوز جائزة عند الجميع. الإمام مالك روى حديث عبد الله بن عمر البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، وكان عبد الله بن عمر إذا كان على ظهر الدابة وبايع ينزل عنها ويدور حولها لينتهي الخيار وينعقد البيع، انتهى خيار المجلس، على اختلاف بينهم في توصيف اللي قلت لكم انه مهم جدا اللي هو فك الوقائع. توصيف خيار المجلس، شو المجلس؟ هل ضابط المجلس يعني الآن مثلا لو كنت الآن جالس كذا ثم جتني مكالمة أنا أتبايع أنا وأحدكم في هذا الجهاز وبعدين جتني مكالمة وانشغلت عنها، هل يعتبر انتهى المجلس أم لا؟ أم لا بد له من يعني تفرق الأبدان تماما؟ تفرق الأبدان، طيب إذا كان أنا هنا ويراني في آخر هناك على بعد 50 متر، بينما لو كان هناك أكمة أو كذا ممكن بعد 20 متر أتوارى خلفها أنا، ما الضابط في هذا؟ يحتاج لها توصيف وقائع أو تصوير فقهي كما يسمونه، ما الإرادة بخير المجلس. كان الإمام مالك روى هذا الحديث، حديث عبد الله بن عمر رواه في الموطأ، فسأله أحدهم قال يا إمام إنك رويت حديث عبد الله بن عمر ولم تعمل به، يعني كأنه يقول مسكتها عليك، كأنك نسيت ما رويت. قال ليعلم الجاهل من أمثالك أني عن علم تركته، يعزره، ليعلم الجاهل من أمثالك أني عن علم تركته. أنا لو أريده في الموطأ لظن الناس أنه خفي علي، وبالتالي يظنون أنه يجوز خيار المجلس، لكني أرى أنه لا يجوز خيار المجلس، وهذا الحديث أوردته ليعلم الناس أني تركت العمل به لوجود وجه يرجح غير عليه. ما الذي يرجح على هذا الحديث؟ هو أنهم قالوا أن رواية الصحابي هذه عارضت إجماعا وهو عمل أهل المدينة. قالوا أن الإمام مالك قال أننا وجدنا القوم أو الناس في هذه البلدة لا يقولون بخيار المجلس، وهل يعقل يتواطؤون مع قرب الزمان على ترك أو على معارضة مخالفة السنة، مخالفة ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا بد أن يكون اطلعوا على مجموعة أخبار وليس فقط هذا الحديث الذي رواه عبد الله بن عمر وتفرد به. إذن هذا الفقه الأولويات فيه نوع من الشبه بمسألة تقديم المشهور على الراجح، لكن المشهور اتخذه المالكية كان في بداية الأمر مقبول اللي هو عمل أهل المدينة وهم متوافرون في المدينة وقد توفرت عندهم الأخبار وفيها فقهاء المدينة السبعة، لكن بعد ذلك صاروا يقدمون العمل المراكشي أو العمل الفاسي كما يقولون أو غيرها، لأن انتقل المذهب المالكي المغرب واستقر فيه ونمى هناك وترعرع وشاخ حتى. يقولون بأن هذا العمل أنه مقدم على الراجح لأنه وجدنا الناس كلهم يعملون به. هل هو بإطلاق أم لا؟ وضعوا له 5 شروط حتى ننصف ما جرى به العمل، يسمونه مجريات أو ما جرى به العمل. إذن هذا فيما يظهر يعني أنه تعريف حاولت أن أتحاشى فيه ما ورد على التعريفات السابقة من مناقشة لم أوردها هنا طلبا للاختصار. طيب، علاقة فقه الأولويات بما يشبه. هناك أنواع من الفقه لها صلة وعلاقة بفقه الأولويات. ما هي؟ أولا فقه الواقع، يعني قلت لكم أن عملية فقه الأولويات عملية عبارة عن شبكة من أنواع الفقه يتحقق من خلال فقه الأولويات، وهنا تعظم المسؤولية على من يقوم به أو يمارس هذا الفقه. فقه الواقع وهو من ضمن ما يحقق فقه الأولويات. وفقه الواقع هذا أيضا اختلف الناس وأورد له تعريفات مختلفة، لكنه يؤول وينتهي إلى أن يعرف المجتهد أحوال الناس العامة والخاصة، أحوال المستفتي مثلا إذا كان مستفتيا، وفي القضاء كذلك الخاصة به هو في شخصه بعينه، وأحوال المجتمع العامة فلا أستبعدها. هذا يظهر أكثر في فقه الجاليات أو الأقليات. الآن يأتينا أناس ويقول نحن
في أوروبا مثلا أو في الولايات المتحدة الأمريكية وعندنا مسألة كذا وكذا وكذا، فأفتيه وأنا مجاور الكعبة ما بيني وبينها إلا كيلو، ما لا سواء، لا سواء. إذا لابد من معرفة الواقع. واحد يقول أنا ما يعطوني الجنسية حتى أبقى هناك واضطر للبقاء وكذا إلا إذا كنت مصوت في الانتخابات مثلا، عندهم يلزمون هذا أنه يعني أن حق للتصويت، والتصويت يعني اختراق كافر على كافر، موالاة لأحد الكفار، تنتهي إلى هذا. هذه النيابة، المجالس النيابية وقضاياها وكذا، يعني يتكلم فيها الإنسان وهو بعيد، لا بد من فك الواقع، لا بد من فك الواقع. وهذه قد توفر أحيانا بالخبراء، أحيانا قد توقع أنت نفسك تضطرك تقول خلوني دعوني أذهب إليكم وأنظر وأعيش هناك وأتجول. وأنا أذكر في عام 1416 كنت في الولايات المتحدة الأمريكية، وسألني شخص قال هذا نصراني أسلم دخل في الإسلام، وهذه المرأة يريد ينكحها وهي نصرانية وريد ينكحها. قلت أين الولي وكذا؟ قال في ولي. وين ولي؟ يعني نحن في المملكة العربية السعودية وفي سواء كان المذهب الحنبلي الذي يشترط الولاية وكذا أو البيئة نفسها اللي متوفر فيها، قالوا هذه المرأة عايشة في هذا البلد، انتقلت لها من البلد اللي كان يعيش فيها أخ لها ولا تدري وين أخوها من أكثر من 15 سنة. وين ولي؟ ما قدامهم إلا أنهم الفاحش. ترى ممكن يعقدون عقد عادي بينهم كذا صوري وأنت هنا. قلت أنا بالنسبة لي لا، أنا مقلد في المذهب الحنبلي، إنما أذهبوا عن واحد حنفي، بحثوا عن حنفي لأنه يرى سقوط الولاية، ليش عدم اشتراط الولاية وهي ثيب أصلا، عدم اشتراط الولاية وينكحها. ففك الواقع مهم جدا. أيضا فك الموازنات، وهنا أيضا من أنواع الفك. ما المراد بفك الموازنات؟ فك الموازنات هو يشمل مجموعة أمور. الأمر الأول الموازنة بين المصالح بعضها وبعض، وهذه من أصعب الأشياء. ليش؟ لأن كما سيأتينا إن شاء الله في المقاصد وعلاقتها بفك الأولويات أنها عملية مركبة من عدة أشياء. هناك مصالح خاصة وهناك مصالح عامة. مصالح خاصة بالفرد، مصالح شرعية، أنا ما أتكلم عن مفاسد، أتكلم عن مصالح شرعية للفرد. وهناك مصالح عامة للمجتمع. ثم إن كل واحدة من هذه المصالح الخاصة والعامة تتنوع إلى 3 أنواع: ضروريات وحاجيات وتحسينيات. والضروريات والحاجيات والتحسينيات تتنوع إلى كل واحدة منها إلى 5 أنواع، وهي حفظ الدين وحفظ النفس وحفظ العقل وحفظ المال وحفظ العرض أو النسل. كل واحدة من هذه، ثم كل واحدة من هذه بالتقسيم كامل إلى أعلاه يحافظ عليها من جهة الوجود ومن جهة العدم، فتخرج لك الأقسام أكثر. الذي أنا استطعت أن أقسم التقسيم مبدئي مع أنه قابل للتمدد، وجدتها 256 نوع. 256 نوع. الأنواع هذه ينبغي أن تكون حاضرة عند المجتهد والمفتي ويفتي بثواني أحيانا، وأحيانا على التليفون، يكون معك واحد على التليفون ويسألكم مستعجل. فهذه فك الموازنة بين المصالح عملية ما هي سهلة. يقابله أيضا فك الموازنة بين المفاسد، والمفاسد أحيانا تراعي المفسدة اللي تخص الإنسان نفسه. وكما قلت لكم في البداية أن الإنسان في حال قد تكون الشيء بالنسبة إليه مفسدة، وفي حال آخر تنتفي تلك المفسدة عنه وتحل محلها المصلحة. وأيضا تراعي حق المجتمع، وتلاحظ ال5 هذه الضروريات والحاجات التحسينيات، وال5 في الضروريات والحاجات التحسينيات كل واحدة منها أحيانا تقدم شيء من مرتبة الحاجي أحيانا على مرتبة الضروري. طيب مثل ماذا؟ مثل ماذا؟ متى يقدم الحاجي على الضروري؟ من يعرف؟ إذا كان الحاجي متعلق بمصلحة المجتمع والضروري متعلق بمصلحة الفرد. يعني الآن مثلا أنا عندي مكان بيت، ما عندي إلا هذه الأرضية أبني عليها بيت، هذه من حفظ المال أن يحافظ عليها ولا ينتهكها أحد، ولا يجوز أحد يأخذها عليه ولا يعتدي عليها. لكن إذا أتى توسعة الطريق، حرم للطريق، الطريق نفسه ربما يكون أحيانا من مرتبة الحاجيات، ربما خاصة الآن مع وجود السيارات الكثيرة والزحمة والسيارات الفارهة والضخمة وكذا، والمعدات الناقلات الثقيلة وكذا، تحتاج طريق وسيع جدا. لكن إذا كان يحتاج إلى حرم للخط كما يسمى، وأحيانا قد يكون ما هو حرم، قد يكون
ممشى كما يقال أو لكل، قالوا يجوز إهدار المنفعة الخاصة لأجل المنفعة العامة. إذن هنا وهكذا قد تقدم أحيانا المصلحة اللي هي متأخرة، الدين أهم شيء، ثم النفس، ثم كذا، ثم قد تجد أحيانا منزلة الدين العقل أو العرض تقدم أحيانا على الدين، لأن الدين نفسه متفاوت، فأعلاه الحفاظ على التوحيد، وأدناه الحفاظ على بعض السنن والمستحبات فيه، وهي من قبيل الضروريات وليس من قبيل التحسينيات كما يظن. فالحاصل يا إخوة الكرام، أنا أريد أن أقول أن الموازنة بين المصالح، فكر الموازنات يشمل الموازنة بين المصالح مع بعضها من جهة حجمها وسعتها، من حيث عمقها وتأثيرها، من حيث بقائها ودوامها. هذه من ضمن ما يحتاج إليه الناظر في فقه الأولويات، الموازنة بين المفاسد والموازنة بين المصالح والمفاسد إذا تعارضتا. والشيخ الإسلام ابن تيمية له كلمة يقول فيها: أنا الفقيه من يعرف خير الخيرين وشر الشرين، وليس من يعرف خير من الشر. فالخير من الشر يكاد يكون واضح، الحلال بين والحرام بين، لكن خير الخيرين وشر الشرين هذه نوع عالي جدا من الترجيح. إذن معرفة فقه الموازنات، أيضا معرفة فقه المقاصد، فقه المقاصد الشريعة كما قلت لكم. ومقاصد الشريعة هي المقاصد، المعاني والحكم الملحوظة للشارع. وعندنا المقاصد تتنوع إلى نوعين: مقاصد عامة، مقاصد شارع، ومقاصد مخلوق. ومقاصد الشارع تتنوع إلى 3 أنواع: مقاصد عامة، ومقاصد خاصة، ومقاصد جزئية. ما المراد بالمقاصد العامة؟ هي الضروريات الخمس والحاجيات التحسينيات بعمومها. والمقاصد الخاصة ما هي؟ هي المقاصد الخاصة بكل باب من أبواب الفقه. الحج ما هو المقصود الأعظم منه؟ المقصود الأعظم منه تحقيق التوحيد وذكر الله سبحانه وتعالى. ذكر ليس فقط اللهج باللسان، إنما أن يكون القلب معمور بتذكر الله سبحانه وتعالى في كل الأحوال. وهذا ما للأسف يهمله الناس عندما يذهبون هناك. يعني أراد الله سبحانه وتعالى أن تحج، لماذا؟ من أعظم باستقراء النصوص أن من أعظم مقاصد الحج هو ذكر الله سبحانه وتعالى. ومع ذلك تجد الإنسان يذهب إلى هناك يبات الليل في منى والنهار يروح في جدة ولا بدون المواقيت. هذا ما ربما الذكر ينتفي عنه فينقص حجه بقدر هذا، أو ما يشغل نفسه بأشياء أخرى، أو ما يبحث يترخص ببعض الأشياء ويتركها. يعني مثلا أراد الله ذكر الله سبحانه وتعالى في أيام منى أن تذكرها في تلك الأيام وتبقى فيها وكذا، لكن بعضهم مثلا يقول والله ما بدخل منى، أول شيء لا واجب مع العجز ولا حرام مع الضرورة، فبالتالي في الليل ما ببات، لأن ما لا واجب مع العجز، ما أستطيع أبات هناك، المخيمات مستولية على المكان وأنا ما معي. وقال العلماء أنه لا يلزم الإنسان أن يبيت في أقرب مكان كما يفتي بعضهم، وإنما إذا سقط عنك المكان نفسه جاز في أي مكان دون المواقيت. ثم يقول لك برضه ما أستطيع أرمي، كل يوم يبغى لها ذهاب ومجيء وتعب وزحمة وما في سيارات تدخل وكذا، وبالتالي أؤخرها كلها إلى آخر يوم، وهو قول مفتى به على كل حال حتى عند الأئمة المتقدمين، وأخرها كلها حتى آخر يوم. ربما أن ذكر الله المقصد هذا وهو مقصد عام كمقصد خاص بالحج، مقصد خاص بالحج. إذا عندنا مقاصد عامة، مقاصد جزئية، ومقاصد خاصة. ما المراد بالمقاصد الخاصة؟ التي تتعلق بكل مكلف في ذاته، هذه مقصد خاص. فالحاصل أن إدراك المقاصد هذه على تنوعها الذي ذكرت لكم مهم جدا لمن ينظر في فقه الأولويات. طيب، بسأل سؤال. ذكرنا أن هناك 4 أنواع أو 3 أنواع من الفقه مرتبطة بفقه الأولويات. ما هي؟ لا بد أن يدرك الإنسان أثناء ما هل أخ رفع يده قبل؟ لا، أنا قلت المرتبط بفقه الأولويات. نعم يا شيخ، جزاك الله خير، هذه تستحق هذه الجائزة. يجينا ولا بعدين يعني نبغى نملكها إياها تخرج للتمليك حتى من بكيتنا. جزاك ما شاء الله، لا تنسوني من
من هذه في نسخ لي أنا من هذه. أيوة جزاكم خافي بدي على نفسي من الخاسرين زي ما يقولون. أما هذه ما عليه، لكن الكتب. طيب إذن جزاك الله خير. نضيف لها فقه رابعا وهو فقه النصوص الجزئية. فقه النصوص الجزئية هذه انتبهوا لها أيها المفتين، من يريد يتصدر الفتيا، فإنها مزلق من المزالق التي يقع فيها المفتين. كثير مفتين الآن مفتونين، يعني يقول لك ماذا؟ ينطلق من المصالح العامة، يقدرها مصلحة، وقد تعارض هذه المصلحة نص مصلحة في نظره هو، أو حتى مصلحة مجتمع عامة، لأنها تظهر للإنسان لأول وهلة أنها مصلحة، بينما لو غاص في باطنها لوجد أنها عين المفسدة. يعني خذوا مثال الآن التأمين. شركات التأمين هذه التي أذن باقي التأمين يعني يظهر للناس أنها مصلحة، لأنه ينشط العمل التجاري، يخفف المخاطر كما يقولون، يجعل التجارة أكثر جرأة لأن رأس المال جبان ونحو ذلك. لكن في حقيقة الأمر أنه يحوي من المفاسد والمخاطر ما ظهر مثلا في عام 2009 كما يقولون، عندما أتت الأزمة الرهن العقاري، وكيف العصفت باقتصادات ضخمة، وشركات اضطرت دول أن تطغى على دول لكي تعوض باسم أن هناك مشاكل في تلك الدول تحتاج إلى السيطرة عليها ونحو ذلك وكذا، وهي يمكن ربما جزء من أهدافها تغطية العجز التجاري الذي حصل في الميزان التجاري عندها. هذا بسبب مش إشكالية عدم السير وفق النظام. هم لم يحتكموا إلى شرع الله سبحانه وتعالى، لكن حتى وفق المصلحة التي تعتبر مآلاتها لا تنظرها في لحظة آنية، حتى وإن كان الإنسان كافرا يعني، إنما ينبغي، لكن الإنسان يعني في خلق في العجلة طبع فيه، والاستعجال، وأيضا الاستبداد موجود في نفسه، يحاول يطغى على مال آخر المجاور له. فقامت نظرية التأمين هذه على هذه الطغيان. فالحاصل أن فقه النصوص الشرعية الجزئية هذا مهم يا أخوة الكرام. وأنا أقول لكم أنا نعاني منه كثيرا، يعني يحتاج لك إلى إنسان أول شيء يعرف كتاب الله سبحانه وتعالى، آيات الكتاب التي هي آيات أحكام، أو حتى في الأخلاق. الآن كثير من الأسئلة الآن صارت تتعلق بالأخلاق. طيب كم عددها الآيات؟ يعني بعض العلماء الذين كتبوا في أحكام القرآن جعلوها في حدود 500 آية، وبعضهم جعل كل آية القرآن ممكن تستفاد منه أحكام، لكن تستفاد عن طريق ماذا؟ عن طريق أحيانا عبارة النص، وأحيانا إشارة النص، وأحيانا دلالة النص، وأحيانا اقتضاء النص. وهذه مهارات أحيانا لا تتوفر إلا لمن كان يعني موغلا في العربية، في معرفة العربية، وفي معرفة مقارنة الكتاب ببعضه. يعني الآن مثلا كيف استدلوا على أن الولد ينتسب لأبيه ولا ينتسب لأمه، لا ينسب لأمه، من آية من آيات القرآن بالإضافة إلى غيرها يعني دلت عليها. قال وعلى الوارث وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن، دل ذلك مع أن ذكر النساء في معرض النساء والتحدث عنهن، لكنه نسب الولد هنا لأبيه. لم تأتي الآية لأجل إثبات النسب أصلا، من أخذت هذه؟ من إشارة النص. وهكذا نصوص كثيرة في القرآن. يعني قال إيش في آية الحشر الذين أخرجوا من ديارهم في ايوه نعم. المهم انه نفى عنهم صفة الملك، قالوا أن الكافر يملك مال المسلم إذا استحوذ عليه استولى عليه، مع أن الآية لم تسق له، إنما في معرض ذكر حوال المهاجرين. هذه من أين أخذت؟ بإشارة النص. وهكذا. إذن يا أخوتي الكرام القرآن، السنة كذلك، معرفة السنة، وهذه أحيانا في أثر، أنك تعرف السنة مبثوثة ليست ما هو في الصحيحين فقط، مع أن بعض المفتين ما يمكن ما يعرف ما في البخاري ولا يعرف ما في صحيح إمام مسلم ولا غيره، ومع ذلك يفتي وهو ما يعرف النصوص الجزئية، لا يعرف النصوص الجزئية ولا يعرف الاستدلال بالنصوص الجزئية والاستنباط منها، لأن أيضا العبارة والإشارة والمنطوق والمفهوم المطلق والمقيد والعام الخاص، كل هذه قواعد الاستنباط تجري على نصوص السنة. فيأتيك النص من السنة تستدل به بعدة أشياء، ليس فقط على قضية واحدة، بل في عدة أبواب من أبواب الفقه.
إذن معرفة النصوص الشرعية الجزئية هذا مهم جدا. لماذا؟ حتى لا يعارض بها مصالح موهومة، لأن المصلحة متى ما عارضت نصا جزئيا صارت ملغاة، فما يعارض تلك المصلحة الحقيقية التي يحويها النص الشرعي المضمون بمصلحة متوهمة تظنها أنت مصلحة. طيب هذه يا إخوتي الكرام لا بد من فقيه الأولويات أن يكون ملما بهذه الأنواع من الفقه، متى ما أخل بها عادة أنه لا يعني يوافق الصواب. طيب ما هي شروط العمل بفقه الأولويات لكي الإنسان يعني يبدأ ينظر كما قلنا بتقديم أحد القضيتين على الأخرى لوجه لولاه لما تم ذلك التقديم؟ ما هي شروطه؟ أولا أن يكون فقيها بالواقع، وفقه الواقع هذا كما اختصره ابن القيم وقد تحدثنا عنه في أكثر من موطن في حديثنا السابق، قال: لا يتمكن المفتي ولا الحاكم من الفتوى والحكم بالحق إلا بنوعين من الفهم، أحدهما فهم الواقع والفقه فيه، واستنباط علم حقيقة ما وقع بالقرائن والأمارات والعلامات حتى يحيط به علما. إذن فقه هذا لا بد من فقه ذلك الواقع أو فهمه والفقه فيه. الأمر الثاني أو النوع الثاني فهم الواجب في ذلك الواقع، وهو ما سميناه فقه النزول، وهو فقه حكم الله الذي حكم به في كتابه أو على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم في هذا الواقع، ثم يطبق أحدهما على الآخر. إذا لم يفهم الواقع كما هو كما قلت لكم عن طريق تصوره وتصويره وتوصيفه وتكييفه، فإنه قد يأتي بشرع الله سبحانه وتعالى وحكمه غير منطبق على ذلك الواقع، ولا بد أن يكون منطبقا عليه تماما. قد يأتي به مجاور له ما يصلح، قد يأتي به أكثر منه أعم منه، فيلزم مثلا بالواجب ما شأنه يكون سنة، وهذا ما يصلح أيضا. وقد يأتي يعمم السنة لتعمم مناطق في حياة المكلف بعضها واجب وبعضها سنة فيجعلها السنة، هذا ما يصلح. لا بد يصادف بالسنة ما يصلح أن تكون سنة، ويصادف بالواجب ما ينبغي أن يكون واجبا، ولا يأتي به شيء كالإنسان الذي تريد أن تفصل على الثوب وتحميه وكذا فتأتي له الثوب يخب، ثوب كبير جدا وتخلي بتعثر فيه كل ما مشى ما يستطيع يمشي، أو تأتي له مثلا بثوب قصير فيضايق أو ضيق. لا بد أن يكون الحكم مصادفا للواقع مصادفة تامة حتى يستمتع الإنسان بشرع الله سبحانه وتعالى ويستمتع بما خلق الله له، هذا غاية الاستمتاع. فمتى ما صار هناك أي نوع معين من الزيادة بين فقه الواجب في الواقع وبين فقه الواقع حصل العنت للمكلف. طيب إذن هذا يا أخوتي الكرام هو الشرط الأول. الشرط الثاني، أو يمكن أن نعلق على هذا فقه الواقع بعبارة هنا، قلت: ولأجل أهمية هذا الشرط فإنه ينبغي على المفتي في الحج خاصة أن يكون ملما بواقع الحج وما يعانيه الناس في سبيل الوصول له، ثم في أدائه وما الأولى في ذلك كله، ثم يعرف طبيعة المشاعر مكانيا والهيئة الجغرافية لها ومساحة كل مشعر، مع اطلاع على بعثات الحج والمفتى به في كل بعثة والمذهب السائد في ذلك البلد، لأننا نحتاجها بعدين في مراعاة الخلاف، وذلك لملاحظة عند الإفتاء ومحاولة تصحيح تصرفات الحجاج قدر المستطاع وفق مذاهبهم في بلدانهم. وقت الأذان والمؤذن باقي. طيب إذن يا نسمع ساعة. الآن لا بد من ضمن فقه الواقع لفقه الأولويات أن يحيط المفتي بهذه الأشياء يا إخواني. يعني بعضهم تخيل يأتي إنسان ويكون رمى الجمرات قبل الزوال، ويكون شيخ كبير أحيانا وأتى مخيمة في آخر مزدلفة في أعلى مزدلفة مثلا لاتصال الخيام وكذا، فيقول له: لا أنت عملك غير صحيح، بينما هناك رأي أنه يجوز قبل الزوال لا سيما لمن كان ضعيفا. بعضهم مثلا يقول: دخلت مزدلفة ما وصلت مزدلفة إلا
الصباح اليوم الثاني يقول لا عليك واجب. عاد المشكلة إذا كان مالكي، إن الوقوف مزدلفة ركن من أركان الحج عند المالكية، لكنهم قالوا قدر ما يحط الإنسان رحلة، بس رحلة كذا تأخذ أكلة كذا وتصلي المغرب والعشاء ثم تمشي، هم كذا المالكية، فهم خففوا من جهة وشددوا من جهة. إذن لما تقول أبو طلال عمل هذا، بعضهم يا أخواني الله يأتي يبكي من حزنه لأن سمع فتوى مثل هذه. تفضل شيخ استكمل إن شاء الله بعد الأذان. إذن يا أخوتي كما ذكرنا لا بد أن يكون المفتي في الحج معتنيا بهذا الشرط، لا بد متوفر فيه فقه الواقع. اختلاف الأماكن أيضا، يعني قد يرى الإنسان مثلا إنسان يرى مفتي يرى وجوب المبيت في منى حتى وإن ضاقت بأهلها، ويكون من النوع الذي يرى بهذا الرأي، ثم يأتي إنسان ويقول والله أنا نمت مجاور جمرة العقبة، لأن بعض أهل العلم يرى أنها خارج منى، فيقول له هذه يلزمك يعني ما الفوات واجب من واجبات الحج فيه فدية، ثم يلزمه مثلا بذبح شاة. وهذه من الإشكاليات الكبيرة جدا، وهو أن بعض العلماء أو المفتين يريد أن يحتاط، فيحتاط بما يظن احتياط، وأحيانا يكون بالاحتياط كما قال ابن حزم وأيضا ابن تيمية كما نقل عنه أن من الاحتياط ترك الاحتياط، أن من الاحتياط أن تترك الاحتياط. يعني الآن يفتي بعضهم مثلا ترك الإنسان مبيت ليلة من الليالي، بعض العلماء عد المحظور عد ترك الواجب، الفدية التي فيها ترك واجب إذا ترك الواجب كاملا، فيفتي بهذا ويقول اذبح شاه، ولا يعلم أنه وقع في مشكلة، وهي أنه استحل مال امرئ مسلم بغير حق، مال مسلم بغير حق. يعني الآن لما يكلف بذبح شاه هذا أوجب عليه ما لم يكن واجبا في رأي أهل العلم، أن الواجب لا يتبعض هنا وإنما يكون بتمام ترك المبيت كل الليالي. أو يرى هنا أن من نام محاذيا لجمرة العقبة أنه نام خارج منى، فيلزم أيضا بفدية لترك واجب. هذه تحتاج إلى أنك تفقه في الواقع، هل هذه من منى أم لا جمرة العقبة؟ فإن اختلف الناس فما الذي يعني الأسهل والأيسر للناس كما عرفنا في الشريعة، أن تحسب من منى أو تحسب خارج منى؟ وكذا أحوال البعثات يا أخواني، يعني بعضهم عندهم مفتين لهم يفتونهم من هناك من بلد. يعني تجد مثلا أن شرق آسيا يأتون وهم قد يرون ذبح جواز نحر الهدي قبل يوم العيد، ولهم هناك في المذهب الشافعي وجه بجواز ذلك، واستعانت الحملات بهذا الوجه لأجل أن تطعم الحجاج من هديهم. فيأتي إنسان مثلا فقير ما عنده، بعضهم ما عنده حتى نفقة إلا يأخذ مسابح أو أشياء خفيفة، خلاص كل شيء سلمها للبعثة قبل، ومعه شيء يسير جدا أو بعض الهدايا اليسيرة، فيقول يلزمك نحر هدي أو كذا، مع أنه أفتي في بلده أنه يجوز ذلك وعنده مفتي يعمل بهذا. أنا لا أتكلم عن الحيل إذا احتالوا على ذلك أو كان هناك نوع معين من الظلم أو لا، لكن إذا كان هناك وجه في المذاهب وهو ما يسمى بمراعاة الخلاف، إذن هذا مهم. أيضا في كل مذهب أقوال، هناك قول أحيانا يرى بالتشدد، وهناك قول يرى بالتيسير ونحوها، وكل إنسان يحمل على حال من الأحوال. بعضهم لا ينفع معه إلا أن تحمل على القول الأغلظ والأشد، وبعضهم يصلح القول الأيسر والأخف. فهذه أيضا من ضمن فقه الواقع، معرفة أحوال الناس. أيضا لا يكون إنسان يعني مثالي، بعضهم ما شاء الله يتوفر لك كل شيء في مطعمه ومشربه والتكييف ونحو ذلك، يعني يأتي تجده ما شاء الله موفر له خيمة كأنها في فندق وكل شيء موجود فيها. وإذا أتى واحد قال أنا والله نمت الليل وأيام الحر وكذا نمت 4 ساعات و5 ساعات، هل تعتبر مبيت؟ يقول لا، ما هو مبيت. وهذا يمكن لو خرج إلى مكان يمكن ما يجلس 5 دقائق في هذا المكان من ما يجده من اللأواء ومن الشدة ومن العنت،
وكذا، ويبدأ يتذكر أن القواعد الشرعية التي في التيسير. هذا ما يصح. لا بد يلاحظ هذه التفاصيل، معرفة الناس وأحوالهم وظروفهم الصحية أيضا وظروفهم الاقتصادية والمالية. يعني تفتي الإنسان مثلا، بعضهم يفتي مثلا بالدماء، والدماء الآن غالية عليهم، بينما يكون هناك تخيير. يعني يأتي واحد مثلا ترك محظور من المحظورات، أو أتى محظور من المحظورات، أو ترك واجب من الواجبات التي فيها تخيير بين فدية ذبح شاة، وبين صيام، وبين إطعام 6 مساكين، فيفتي مباشرة بالذبح أو بالصيام، بينما إطعام 6 مساكين يمكن ما يكلف 70 ريال 80 ريال، وتلك تكلف 485 ريال أو 490 ريال الذبائح إذا كانت عن طريق مشروع الهدي والأضاحي. وإذا كان الصيام يمكن عنده عدة محظورات تكثر عليه، أو بعضهم يتكاثر عليه الواجبات، يقول له صم 3 أيام الحج 7 إذا رجعت، صم 3 أيام والسبعة، تتكاثر عليه، يمكن يرجع عنده شهرين صيام من هذا. بينما يمكن أن تفتي في بعضها بالإطعام أو بالتداخل، إذا كان مثلا ترك المبيت ثم ترك المبيت ثم ترك المبيت 3 ليالي وما يبيت في منى، أو ليلتين، وبالتالي تلزم في هذه بكفارة وهذه بكفارة وهذه بكفارة، وتلك متداخلة، يرى بعض أهل العلم أنها تتداخل. إذن هذه القضية مهمة يا أخوتي، مما يتصدى بعد ذلك لهذا الأمر، وإن كنت لا أنصح بالتصدي له. الشرط الثاني فك الشرع. إذا الأول فك الواقع، والثاني فك الشرع، وهو فك حكم الله سبحانه وتعالى في النوازل. هذا لابد منه، وإلا كان يفتي الإنسان بغير شرع الله سبحانه وتعالى، وهذا خطير جدا، لأنه قد يكون من الشرك. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. يأتي إنسان بشرع من راسه وفهم للنص ما يعضده، لا قاعدة من كلام العرب، ولا فهم من فهوم الصحابة ولا غيرهم من القرون الفاضلة، ويبدأ هذا. أحيانا يجي لقافة، يسمونها لقافة، كثير في الحج رأيناه. أحيانا حتى وأنت تتكلم يأتي واحد ويجاوب، وأنت يمكن قرأت فيها علم أو أنك نصبت لهذا الأمر، فيقطع عليك ويدخل. أنا أذكر قبل كم أيام كنا في أحد المساجد، فأتى أخ من تونس يسأل عن بعض المسائل لا يفقه في الحج شيء، فقام إمام المسجد وهو عنده فقه يتكلم ينصف له، فقال واحد لا أترك أنا أوريك فيه، وهو يعني عامي والله صرف، عامي من العوام يعني هذا، لأنه خادم يخدم في أحد الفنادق المجاورة للمسجد، لكن يصلي دائما مع هذا الإمام. هذا يعني لو علم أن الناس يفرون من هذه الفتوى لكان يعني عرف لنفسه قدرها وحقها وترك هذا الأمر. أيضا معرفة قواعد الترجيح في الشريعة، هذا من ضمن الشروط، معرفة قواعد الترجيح. ما الذي يقدم؟ قواعد ترجيح كثيرة جدا، سواء بين المنقولات أو المعقولات. لا بد أن يكون فقيها فيها وعارفا بين ما الذي شأنه أن يكون يقدم، وما الذي شأنه أن يكون يؤخر، وما الذي فيه تعارض أصلا وما ليس فيه تعارض، بعض الأشياء ما فيها تعارض، وبين ما يمكن الجمع فيه وما لا يمكن الجمع فيه، لأنه ما يرز إليه الإنسان الجمع، ينتبه للناسخ والمنسوخ. علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه عندما أتى في مسجد الكوفة، فقام أحدهم يتكلم في المسجد وهو جالس، وأتى بعجائب، فقال له يا هذا هل تعرف العام من الخاص والناسخ من المنسوخ؟ قال لا. قال إذا نخرج من مسجدنا. ما يعرف العام من الخاص والناسخ والمنسوخ، والذي باع عليه العمل والذي لم يعد يفتى به. بعض الأحاديث صحيحة وثابتة وكذا، لكن كما عائشة رضي الله عنها وأرضاها كانت ترى أن من أراد أن يضحي فلا يأخذ من شعره شيئا، كانت لا تراه، قالت يا أخي يا ابن أخي، كان سائل عروة، إن هذا مما لم ندرك العمل عليه، يعني ما عاد عمل به الناس، لأنهم عرفوا غيره، قد يكون من قبيل العام والخاص، قد يكون من قبيل الناسخ والمنسوخ، وهكذا. إذن يتنبه الإنسان لمثل هذه الأشياء التي قد تفوت عليه بحكم عدم اطلاعه على فقه النصوص أو فقه الأحوال التي يكون عليها الناس، أو معرفة القواعد التي يتم بها الترجيح بين المتعارضات، أو القواعد التي يتم بها دفع التعارض الظاهر في الشريعة، وهي النسخ والجمع والتعارض الترجيح وتساقط الأدلة. طيب، الشرط الرابع معرفة مقاصد الشريعة وترتيبها، وهذه كما قلت لكم في البداية من المسائل المهمة جدا، وهي من المسائل التي تحتاج إلى تدقيق، خاصة فيما يتعلق بالمقاصد العامة للشريعة والمقاصد الخاصة والمقاصد الجزئية والمقاصد الخاصة. لا بد الإنسان يكون عارفا بها،
فإن الشاطبي مثلا قال إنما تحصل درجة الاجتهاد لمن اتصف بوصفين، أحدهما فهم مقاصد الشريعة على كمالها، فهم مقاصد الشريعة على كمالها، والثاني التمكن من الاستنباط بناء على فهمه فيها، أن يكون متمكن من الاستنباط حتى ما يأتي بعجائب في تلك المقاصد. ثم شدد على التنبه من غفلة المجتهد عنها فقال: وهذا كله وما أشبهه دليل على طلب الحذر من زلة العالم، وأكثر ما تكون عند الغفلة عن اعتبار مقاصد الشارع في ذلك المعنى الذي اجتهد فيه. يجتهد في مسألة من المسائل ويغفل عن مقاصد الشارع عامة. إذا ينبغي يكون عليه المجتهد عندما ينظر يكون ينظر بنظرين، أو تكون عينه مفتوحة على جهتين: جهة النصوص الخاصة، النصوص الخاصة التي وردت في المسائل، وجهة المقاصد العامة التي قصد إليها الشارع. بعضهم يظهر له من النظر الأول للنص أنه معارض المقصد، ولا يكون كذلك، لأن المقصد أعظم وأعمق من أن يكون يستوعبه الإنسان لأول وهلة. طيب، إذن هذه معرفة مقاصد الشريعة أيضا مما تشترط لمن يقول في فقه الأولويات، والخوض في مسألة المقاصد خوض طويل، لكن نكتفي بهذه المعلومة عنها. وأسأل السؤال لأجل الجوائز هذه: ما هي الشروط التي قلنا بأنه لا بد منها لمن يفتي وفق فقه الأولويات؟ الشيخ هذا مرحل مطالبه من ذلك الوقت إلى الآن، تفضل يا شيخ. قواعد الترجيح. جزاك الله خير. تفضل الشيخ عبد المجيد. طيب، الآن يا أخوتي الكرام نأتي إلى أهم نقطة في مسألة فقه الأولويات، كيفية تفعيله. الآن عرفنا علاقته أو الأشياء أنواع الفقه التي مرتبط بها، بعد توطئة تكلمنا فيها عن أنواع الفقه. خلونا نسأل سؤال أيضا لأن الوقت قرب ونبغى نستنفذ الجوائز. قلنا أن فقه التنزيل يحتاج إلى 3 أنواع من الفقه: فقه التنزيل أو فقه التطبيق تحتاج إلى 3 أنواع من الفقه، فما هي؟ الشيخ رفع يده أول واحد. لا، أنا أريد في التطبيق المنهج التطبيقي، منهج التطبيق أو فقه التنزيل. نعم شيخ، جزاك الله خير، أحسنت. تفضل الشيخ عبد المجيد. طيب يا أخوتي الكرام، نذهب الآن إلى أهم ما يحتاج إليه، وما لم يستكمله الإنسان فإنه لن يستطيع أن يفتي في فقه الأولويات عموما وفي الحج خصوصا بحكم أن الدورة متعلقة بالحج. ما هي الأدوات التي لا بد أن تكون حاضرة حتى تفعل هذا النوع من الفقه، فقه الأولويات؟ أول هذه الأدوات والتي سميتها مسالك العلماء في تفعيل فقه الأولويات هو الاستحسان. ما الاستحسان؟ قال هو، اختلف الناس في تعريفه، لكن من أحسن ما قيل فيه أنه العدول بحكم المسألة عن نظائرها لوجه يقتضي ذلك العدول. يعني يفتى في المسألة في الأصل بشيء هذا هو الظاهر، لكن لأجل أن هناك وجه أو صفة قامت ببعض أحوال المجتهد يفتى بوجه آخر أو حكم آخر مغاير للحكم الأصل الأولي لوجه يقتضي ذلك العدول. قد يكون ذلك بسبب قيام مانع به، أو وجود شرط أو سبب وما يسمى باقتضاء الحكم. فيأتيك إنسان مثلا ويسأل عن مسألة لو سألها غيره لأفتيته بشيء، ولكن هذا لما تعلم من أحواله فإنك تفتيه بوجه آخر أو بحكم آخر مغاير لوجه وسبب لذلك. طبعا هذا الاستحسان هذا هو أبو المسالك التي يدفع بها فقه الأولويات، وتكاد كلها تندرج تحته، وهو شيء يقوم عند المجتهد يعرف أنه
بتفعيل الاستحسان هذا، استحسانه هو الذي رآه أنه يخرج المكلف من الحرج ومن العسر إلى اليسر، وهذا مرحلة عالية جدا في الشريعة للاستحسان. لماذا؟ لأنه يحتاج إلى فقيه نفس، ويحتاج إلى أن يكون الإنسان ينظر بنور الله سبحانه وتعالى، ينظر بنور الله سبحانه وتعالى حتى يلهم ويوفق للصواب. الإمام أحمد بن حنبل كان يرى أن الطلاق الثلاث يقع ثلاثا، يرى أن الطلاق الثلاث يقع ثلاثا، إذا قال أنت طالق ثلاثا تقع ثلاث، أو قال أنت طالق وطالق وطالق. وكان في يوم من الأيام في مجلسه في بغداد، ودخل عليه شخص ومعه أولاده وقال: يا إمام طلقت زوجتي. قلت: أنت طالق ثلاثا. هو يرى أنها تبين منه وتحتاج لزواج كما تعرفون حتى تعود إليه، تنكح زوجا غيره، لكن رأى حاله وما يتلبس بهذا الإنسان من الحال والأولاد وكذا، فقال له: عليك بحلقة المدنيين. المدنيين في الرصافة بينها وبين بغداد نهر دجلة. قال: عليك بحلقة المدنيين اللي هم أصحاب الإمام مالك. لماذا دله عليها؟ لأن أصحاب مالك يرون أن الثلاث تقع واحدة، فراعى حاله ونظر. وقد يأتي شخص آخر يكون عابث بالعقد، أشرف العقود وأهمها وأغلظها وهو عقد النكاح بكثرة الطلاق، فيوقع عليه الثلاث ثلاثا كما فعل عمر رضي الله عنه وأرضاه عندما رأى الناس انهمكوا في الطلاق وصارت العقود عبث وما يعرف الإنسان نكاح من السفاح، ما عاد يعرف، كما هو الحال في بعض المجتمعات. أحيانا ما يدري المرأة هل باقي حلال زوجها أم ليست حلالا، بسبب دائما طالق أنت طالق أنت طالق، الأتفه الأسباب. فلذلك أوقع عليهم عمر، أمضاه على ظاهره، لأن هذا يسمونه تعارض الأصل الظاهر، أمضاه على ظاهره ولم يلتفت إلى النوايا. زين، إذن هذا نوع من الاستحسان. يمكن طبعا يتنوع الاستحسان إلى أنواع، من ضمنها استحسان الضرورة واستحسان المصلحة والاستحسان بمراعاة الخلاف كما ذكرنا هنا على الإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنه وأرضاه. وسوف نذكر بعض الأمثلة لكل واحد من أنواع هذه الأنواع من الاستحسان. في الحج الاستحسان بالضرورة مثل ماذا؟ من أمثلته أن الأصل يقتضي إذا ضاقت المشاعر المقدسة بالحجاج عدم صحة أداء النسك خارج المكان المحدد لها، ولكن ذلك يجوز استحسانا للضرورة، وعند ارتفاع الضرورة فإن الحكم يعود على ما كان عليه قبل الارتفاع. يعني مثلا واحد قلنا له يجوز لك أنك تبيت خارج منى، وفي ثالث أيام التشريق خرج الناس عن منى وبكت أماكن كثيرة، هل يبقى يبيت خارجها أم ينتقل إلى منى؟ يدخل إلى منى ويبيت فيها، نلزم بذلك لأنه جاز له ذلك. هذا لمن يرى وجوب مبيت ليالي منى، وهو جمهور أهل العلم على ذلك أنها من واجبات الحج، وإنما سقط عنه لأنه لا واجب مع العجز، سقط عن المبيت. فبمجرد ما هذا، إذا قلنا مثلا يجوز الإنسان مثلا في عمل من أعمال الحج، أي عمل كان من أعماله، مثلا في مزدلفة قلنا أنه لا يلزمك المبيت، لكننا وجدنا أن هناك طريق من الطرق يمكن يصل بها الإنسان إلى منطقة في داخل مزدلفة وخارجها يمكن يصل إليها ويستطيع أن يبيت في مزدلفة ويبيت، يعني المبيت المطلوب شرعا وهو كامل الليل لمن لم يكن من الضعفة، معهم الضعفة والنساء والقائمين على عمل الحج، العاملين في الحج. فإننا نقول يجوز لك أن تتركه إذا كنت مع حملة والحافلات تتحرك، لكن إذا استطاع يتخلص منها نقول لا، يلزمك، يجب عليك الأمر، خلاص ما كان ساقطا عنك وجب عليك. إذا الاستحسان بالضرورة هنا. أيضا جواز التوكيل في الرمي، فإنه يجوز عند الخشية من الزحام أو كون إنسان ضعيفا أو مريضا، ولكن عند زوال الزحام يلزم الرمي بنفسه. وقد كان يقال بهذا أنه يوكل الناس بعد ما توسعت الجمرات، الآن صار يقول لا، ارم بنفسك. أيضا الرمي قبل الزوال لمن قال بأنه لا يجوز الرمي قبل الزوال، كان من قبل يقول الناس يخشون أن يهلكون الناس، وصارت حالة ضرورة، حالة الضرورة يجوز معها، لا واجب مع العجز ولا حرام مع الضرورة، الحرام، فما بالك بما كان فيه خلاف. لكن الآن مع توسع الجمرات وكذا، لمن يرى أنه يجب الرمي، أنه لا يجوز الرمي قبل الزوال، فإنه يجوز لا يفتي بهذا، لأن الآن أمر فيه سعة. زين، يعني مثلا زي المرأة التي الحائض إذا كان رفقتها بيذهبون، هل يسقط عنها طواف الإفاضة؟ لا يسقط عنها طواف الإفاضة،
قال العلماء ماذا؟ قالوا أنها تحتاط لنفسها وتتحفظ وتضمن أن لا ينزل شيء من الدم أو النجاسة إلى الحرم وتدخل. هذا قول. بينما بعضهم لا إلى الآن لا يزال يقول لا، تعود من بلدها، تذهب. يعني قبل فترة اتصل علي واحد وفي مكة وقال نحن كذا وكذا بنذهب إلى سنغافورة، وأفتاني سألت فيه يقولوا لا لازم تروح، ونحن الآن رحلة بعد بكرة وهي دوبها حاضت الآن. تعرف الآن حركة النساء مع الحركة واختلاف الحر والبرودة وكذا واليبوسة والليونة كما يقال، يصبح تتغير حتى هي دورتها، يمكن تستعجل تنزل عليها قبل. كيف أقول له في قول لأهل العلم مشهور على أنه مشهور، لا يعني أنه راجح لكنه مشهور، حتى قال به الشيخ الإسلام ابن تيمية وغيره من العلماء أنها تحتاط لنفسها وتطوف. إذن هذا استحسان للضرورة. أيضا الإنسان مع الزحمات العظيمة جدا اللي تحصل ويقول له مثلا أحدث في الطواف أو تذكر أنه كان محدثا وقول له أخرج وروح واذهب وتوضأ، مع أن قول مشهور أهل العلم أنه لا يشترط مثلا في الطواف الطهارة. وقد رجح الشيخ ابن عثيمين وذكر 21 فرق بين الصلاة التي بني الكلام عليها أن الطواف صلاة، بين الصلاة والطواف، وقبلها الشيخ الإسلام بن تيمية. إذن أقول أنا أفتي بالأحوط إذا كان مثلا في العمرة، إذا كان ما في زحمة، إذا كان الإنسان قريب من مكة مثلا، لكن ما عدا أنا والله أبحث عن القول الذي يصحح تصرفه. إذن هذا استحسان بالضرورة. هناك استحسان بالمصلحة أيضا، وهو العدول عن حكم مسألة إلى وجه آخر لمصلحة تقتضي ذلك العدول. من أمثلة ذلك ماذا؟ الجمع بين طوافي الإفاضة والوداع في طواف واحد لتخفيف الزحام، ومثله جمع رمي الجمرات في يوم بدلا من يومين، يؤجلها يؤخرها، وذلك أيضا لمصلحة تخفيف الزحام. وكذلك إنابة في الرمي لمن كان غير قوي، مع الأصل الإنسان يباشر أعمال هذه الأعمال بنفسه، وذلك لمصلحة حفظ النفس وتخفيف على الناس. هذه كلها استحسان بالمصلحة. الاستحسان بمراعاة الخلاف، ذكرنا من الأحوال الأسرة المثال اللي ذكرناه قبل قليل عن الإمام أحمد بن حنبل كما قلت لكم. ما المراد بمراعاة الخلاف؟ أن يكون هناك قول آخر في المسألة تلاحظه أثناء ما تفتي. الأصل مفتي أنه أو المجتهد أنه يقول برأي نفسه، ولا يجوز العدول عن رأي نفسه إلى غيره، لا يجوز أبدا، لأنه يعتقد ويدين الله بأن هذا هو الصواب. فإذا تركه لغيره عد عادلا عن الصواب إلى ما يراه خطأ، لكن أحيانا يعدي إلى قول غيره فيسمى مراعاة الخلاف، وذلك للتخفيف على المكلفين. يعتبر أقوال آخرين لأنه لا يوجد هناك إنسان معصوم يدعي أن الحق انحصر فيه، فينطلق من هذا المبدأ إلى مسألة التخفيف على الناس. مثل ماذا؟ مثل بعض الحجاج يفتيهم علماءهم في بلادهم بجواز نحر الهدي قبل يوم العيد، ويرى المفتي عدم جواز ذلك، فإذا أتى الحاج وقد نحر هديه فإن الأولى والأرفق به أن يفتى بذلك المذهب الذي يقول بالجواز مراعاة الخلاف، ولأن مال الحاج محترم وحفظه مقصد من مقاصد الشارع، فلا ينبغي إهدار هذا المقصد، وهذا المال مع وجود شبهة يمكن أن يحفظ بها، وهي القول بجواز ذلك التصرف. ومن أمثلته أيضا أن كثير من الحجاج يرمي الجمرات قبل الزوال، وقد يتقدم برمي جمرة العقبة يوم النحر لقبل منتصف الليل، والمفتي لا يرى ذلك مع وجود قائل بالجواز. ولذلك فإن الأولى بالمفتي مع المشقة العظيمة بالإفتاء بعدم صحة ذلك التصرف أن يراعي الخلاف ويفتي بالمذهب القائل بالجواز، مراعاة الخلاف في ذلك استحسانا للتخفيف على المكلفين وتصحيح تصرفاتهم وفق مذهب معتبر قائل بذلك، ليس تتبع الأقوال الشاذة. أنتم جرت العادة تمدون الأذان شوي الإقامة شوي ولا زين؟ طيب، من أمثلة ذلك نريد أن ننتهي كلها قبل الإقامة. من أمثلة ذلك أن بعض المذاهب يرى أن المبيت بمزدلفة السنة، بينما يرى آخرون أنه واجب أو ركن. فإذا ورد الحاج على المفتي ولم يكن بات بمزدلفة ولا قدرة له على الفدية، فله أن يراعي الخلاف ويفتيه بسنة المبيت. زين؟ طبعا هذه كلها تشترط فيها أن لا يكون ذلك على وجه التلفيق. ما المراد بالتلفيق؟ هذه مسألة طويلة في أصول الفقه، وهو أن يأتي بقول أو بحكم في حكم من مسائل، حكم في مسألة من مسائل لا يقول به مجتهد،
يرى جواز الانصراف من عرفة قبل غروب الشمس، وهذا يقول ببعض المذاهب دون غيرها، ثم يرى بسنية المبيت في مزدلفة، وهذا يرى ببعض المذاهب دون غيرها، ثم يرى بعدم وجوب الرمي في الأيام كلها وعدم وجوب المبيت ويرى، يعني يصبح يأتي بتلفيق قول ما يقول بأحد من العلماء أبدا على هذا الوجه. إنما في مسألة معينة تحتف بالمكلف هذه يجوز مراعاة للخلاف. طيب، إذن هذه يا إخوتي الكرام 3 أنواع من الاستحسان. حول هذا السؤال، من يعرف هذه 3 أنواع من الاستحسان؟ تفضل يا شيخ. جزاك الله خير. أعطي الشيخ عبد المجيد. الطريق الأول قلنا الاستحسان. الطريق الثاني اعتبار المآلات. أيضا لا بد أن يكون مجتهد حاذقا أو المفتي في الحج ليكون فتواه موافقة للأولويات. ترى على فكرة بعضهم يظن الأولويات أي الأشد والأغلظ، لا، الأولى بكل إنسان الأنسب له والأصلح له بما يوافق الأدلة ومقاصد الشارع. بعضهم يظن الأولى هو الأشد والأغلظ، لا، الأولى هو الأوفق والأرفق بكل إنسان بما لا يعارض النصوص كلها، لأن لابد في الأخير يعارض واحد من النصوص ويتوافق مع مقاصد الشارع. طيب، اعتبار المآلات، فينظر إلى ما هي الغاية التي ممكن يصير إذا أفتيت بهذا الرأي. بعضهم إذا أفتي برأي من الآراء فيه شدة وكذا خرج من الحج رأسا. لابد أتنبه لهذا. من كان حديث الإسلام، بعضهم أسلم قريبا ويأتي من الدول الغربية وكذا ويأتيك فتفاجئه بأشد الأقوال وأغلظها، هذا لابد أن يلحظ فيه. أيضا كما قلت لكم، من عنده مثلا سفر بعيد وكذا ويترتب على عودته من بلده تكاليف ضخمة، أو المشكلة الأكبر وهي حصول على تصريح للدخول للحج، هذا أيضا يعني لابد أن تلاحظ هذا الجانب. وأنا أذكر أحد المشايخ ذكر أنه سئل سؤال في الحج الماضي قد تكرر كثيرا، حتى أن أحدهم قال أنه أتى أهله في ليلة مزدلفة. ما حكمه في المذهب إذا أفتيناه بمذهبنا نحن في مذهب الإمام أحمد بن حنبل؟ 3 أشياء: يفسد حجه، ويفدي ببدنه، ويحج من قابل. هذه المشكلة، من قابل بلده قائم على إحصائيات الحين 20 سنة، يجيهم هناك يقول أنا بت مع أهلي ليلة مزدلفة، كل الحجاج بيكون هذا الحجة اللي حجوا من قبل. فبدأ الناس يبحثون عن شيء ينقبون في هذا، بحكم أن الحج قائم على أصل أكثر أفعال، والأفعال يرد عليها الإجمال وتحتاج إلى تفسير. يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال خذوا عني مناسككم، ثم بدأ يفعل في حديث جابر إذا رواه الشيخ البارحة وقبله وسمعتموه. بدأ الناس يفكرون في فقه هذا الحديث، ما السنة فيه، ما الواجب، ما المندوب، ما الذي فعله النبي صلى الله عليه وسلم اتفاقا، وهكذا. إذن بدأ بعضهم قال لماذا لا نقول أنه بما أنه أتى أهله مثلا في أول ليلة مزدلفة، نقول أنه يتحلل بعمرة ثم يذهب يبيت يذهب إلى عرفة يقف فيها، بحكم أنه يجوز الوقوف بعرفة قبل طلوع الفجر، فيصح تصرفه هذا. ولو أتاني إنسان آخر أو كذا ما أجزت له، لكن هذا لأن عنده حالة خاصة. يمكن لو أتاني واحد من السعودية أو من مثلا من أهل مكة بالذات ما أقول له هذا. فالحاصل أن هذا مما ينبغي أن يتنبه المفتي. أيضا من الطرق التي يستعين بها المفتي الترتيب بالنظر المصالح، ينظر في المصالح كما قلت لكم أنها تتنوع تنوع كبير جدا، هناك مصالح عامة ومصالح خاصة، وكل واحد منها ضروري يحتاج تحسيني، وكل واحد منها دين ونفس الخمس كما قلناها، وبعضها مكمل لبعض. فينبغي على المفتي في الحج أن ينظر لهذه الاعتبارات، تفاوت هذه المصالح. أيضا هناك مسألة وهي الفتوى بالرأي الضعيف للحاجة. هل يجوز أن يفتي برأي ضعيف المفتي أو قول مهجور في المذهب؟ بعضهم ألحق به القول الشاذ أو النادر.
هل يجوز أم لا؟ هذه مسألة من المسائل الدقيقة في مسائل أصول الفقه، وهو تقديم القول الضعيف أو المرجوح على الراجح. قال بعض العلماء لا بأس بذلك بشروط: الشرط الأول ألا يكون القول شديد الضعف، الثاني أن يعرف قائله، الثالث تأكد من صحة الضرورة ورجحان المصلحة الداعية إليه بجلب مصلحة أو درء مفسدة، الرابع أن تصدر الفتوى من مجتهد قادر على تقييم هذه العملية بكاملها. مثلا القول بعدم جواز الرمي قبل الزوال قول ضعيف عند أكثر العلماء، ويمكن المفتي أن يزيل الحرج عن أحد المكلفين مثلا إذا كان جمهور العلماء يقولون بعدم جواز الرمي قبل الزوال، وذلك إذا كان هناك مشقة عظيمة يقع فيها ذلك المكلف بحيث أن يترتب على إلزامه به فوات مصلحة في بدنه أو في ماله أو نحو ذلك، أو ترتب مفسدة عظيمة. الطريق الخامس استعمال قواعد الترجيح العامة، وأستطيع أن ألخصها حتى نقوم إلى الصلاة. من ضمن قواعد الترجيح العامة تقديم الواجب على المندوب، تقديم النفع المتعدي للخلق على العبادة القاصرة على الفرد إذا كانت في منزلة المندوبات، وتقديم حق الجماعة على حقوق الأفراد. أيضا من ضمن قواعد الترجيح العامة تقديم حقوق العباد على حقوق الله، لأن حقوق العباد قائمة على المشاح، وقع حقوق الله سبحانه وتعالى قائمة على المسامحة. إذن هذه هي القواعد العامة والمسالك العامة التي ينبغي أن يتفضل لها من ينظر بفقه الأولويات في عامة الأمر وخاصة في الحج بما أن الحديث عنه. أسأل السؤال الأخير عن هذه القواعد، ما هي أو المسالك، ما هي المسالك الخمسة التي أحصيناها هنا لإعمال فقه الأولويات؟ تفضل يا شيخ. أيوة. جزاك الله خير. وإخوتي الكرام، يعني كان نتمنى أن نستعرض بعض النوازل التي أحصيت هنا تقريبا حوالي 200 نازلة من النوازل التي تعرض دائما على المستفتين، جمعتها هنا وكنا نريد أن نطبق عليها فقه الأولويات كجانب تطبيقي وتدريبي ليعرف قيمة الفقه، وإلا كلنا الحمد لله خدمنا بوجود مفتين، نسأل الله سبحانه وتعالى يفتح عليهم ويعينهم إلى الصواب. لكن لكي نتدرب ونعرف حجم ما يعانيه المفتي، لأن يتعامل مع إشكالية واسعة جدا أثناء تنزيل حكم الله سبحانه وتعالى من السماء كما يريد الله سبحانه وتعالى على تصرفات المكلفين، على اختلاف المكلفين وعلى اختلاف هذه الظروف التي ذكرنا لكم. كنا نتمنى نستعرضها لكن لأجل الوقت، وقلنا الوقت الذي بعد العشاء نتركه لأجل الناس في دورة كانوا لهم بضعة أيام أو يومين من قبل وهذا ثالثة، وأيضا لأن بكرة عند الناس دوام، فلذلك نكتفي بما حصل، ولعل الله سبحانه وتعالى يتيح فرصة أخرى لبعض طلاب العلم في هذه المنطقة نلتقي في مجلس آخر، سواء كان بتنظيم هذا المسجد أو تنظيم المكتب التعاوني. وفي الختام فإنني أسأل الله سبحانه وتعالى يتجاوز عنا في الخطأ والتقصير، وأن يصلح النيات، وأن يوفق الجميع لما فيه خير الدنيا والآخرة. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.